علبة الصغة راحت فين؟ الصغة بتاعتي راحت فين؟ يا بابا يا تيمون يا بومبا الحقني يا بومبا، الصغة بتاعتي مش لاقياها يا بومبا. 63 ايه ده؟ اتلخبط وعيب من الاول. انا وقفت عند كام؟ 63. 63 خلاص. ايه ده؟ ايه؟ انت الفلوس دي جبتها منين؟ راجل اداهم لي. راجل؟ يكونش جورج قرداحي اداهم لك في برنامج من سيربح المليون؟ هو اسمه جورج بس الجواهرجي مش قرداحي. جواهرجي؟ يكونش اللي في دماغك طلع صح يا بومبا؟ يا بنت اللعيبة صح، اللي في دماغك طلع صح. يا نهار اسود، انت سرقت الصيغة بتاعتي ورحت تبيعها عشان تاخد فلوس؟ ايه ايه تونة؟ ايه تونة؟ هو انا لما اخد ذهب مراتي ابيعه واخد فلوس يبقى انا كاسم سرقت؟ امال اسمها ايه؟ اختلست، انا اختلست الخواتم. خالتك اسمها هاتم. لا طب وانا ايه اللي يجبرني على قلة القيمة دي؟ انا امشي. خد يلا تعالى. انت ايه؟ انت مفيش حد قادر عليك؟ يعني انت بعت الشبكه اللي انت جبتها لي وشبكه خطيب الاولاني وشبكه خطيب اللي مات؟ لو سمحت ما اسمعش سيره الناس دي في بيتي. الله. لا يا عمر، مش هم دول اللي انت بتقول اكلمهم لك لما اكون محتاج فلوس؟ لما اكون محتاج فلوس. لكن انا الحمد لله ربنا سترها دلوقتي، يبقى ما اسمعش سيرتهم خالص. يعني اقول عليك ايه؟ انت بعت كل حاجه؟ بعت الخواتم؟ يعني بعت الغواش طيب؟ حتى ما شاء الله؟ طب حتى الحدوه؟ ايه ده؟ انت مش لابسه الحدوه؟ لا مش لابساها. لا يبقى ما تطلعيش على الاسفلت بره خالص. اسفلت ايه؟ خالص. اسفلت ايه؟ لا استني ايه ده؟ ده تصدقي وانا ببيع الحاجه كان في حاجه كان في حدوه. لا دي مش الحدوه، ده تلاقيها الحلقه بتاعي. انا اسف. حسبي الله ونعم الوكيل فيك. يا حزنك يا تاني. معلش يا حبيبتي. ربنا يهتم منك. معلش يا تونة والله. ربنا يهتم منك. انا بعمل كل ده. ابعد عني ما تلبسنيش. انا زعلانة منك. انا بعمل ده علشان مين طيب؟ يا ربي. مش بعمل كده علشانك وعشان ولادنا. عندك حق. باشا حنيتك على يا بومبة قلب. ايوه شوف طالعة عسل ازاي. انت تعبت قوي يا حبيبتي وانا عايز اعوضك. حبيبي. تعبتي سنين حرمان وشقة معايا. تعبتي وشقيتي. وتخنتي تقريبا ولا ايه؟ انا الخاتم مش عايز يتقلع. اجيب كريم بقى ولا تف ولا ايه؟ تف ايه ده؟ انا هتف في وشك دلوقتي. ليه؟ انت بتعمل ايه؟ براحتك. انت عايز تاخد الدبله؟ حتى الدبله اللي انا شايلها لخرجتي عشان ما اكونش تقيله على حد. لا يبقى هاتيها، انت كده هتبقي تقيله اصلا. اطلع بره. امشي اطلع بره. والله بكره ابقى محافظ وادوقك الشهد. خالتك اسمها فهد. ده انت تعرفي طنط فهد؟ اعرفها واعرف العيله كلها وهجيبهم. محترمه. انت بتعمل ايه؟ استني الدبله. خد. طلبت الدبله وما خدتهاش. خد دبلتك اطلع بره. اطلع بره. والله العظيم تلات عيب لان انا جوزك. انا هطلعك بره. لا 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 بره. اطلع بره بقول لك.